فلسفتنا التربوية في معهد الواصل لتعليم اللغات تتمركز على المتعلم، بمعنى أن الطالب هو مركز العملية التعليمية التعلمية، وهذا يدفع المعلمين إلى أن يجعلوا الطالب شريكاً في الدرس، لا مجرد متلق يتلقى المعلومات ويستقيها ويحفظها. وهذه نقطة تربوية مهمة، لأن تعلم اللغات يقوم على المشاركة ويقوم على الممارسة، فالطالب الذي يمارس اللغة في الصف ويشارك المعلم فيها نجده يتقن اللغة بطريقة أسرع من المتعلمين أو الطلاب الذين يتعلمون بطريقة التلقين. طالما كانت اللغة العربية لغة تواصل وتفاهم بين الشعوب ومختلف الثقافات في العالم القديم، واليوم تتبوأ اللغة العربية مكانة عالية، فهي إحدى اللغات المعتمدة في الأمم المتحدة، وهي إحدى أكثر اللغات انتشاراً، ويتكلم بها ملايين من البشر حول العالم. فإذا ما أردت أن تتعرف على حضارة العرب وتاريخهم وعاداتهم وثقافتهم وآدابهم، فاللغة العربية هي السبيل لتحقيق ذلك، وهي النافذة التي ستطل من خلالها على التنوع الثقافي للعرب وحياتهم الاجتماعية والسياسية والثقافية. ويأتي معهد الواصل لتعليم اللغات لتحقيق ذلك من خلال تعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها. تحظى اللغة العربية بمكانة مهمة، فقد اختارها الله عز وجل من بين جميع لغات العالم، حيث أنزل القرآن الكريم باللغة العربية، كما أنه اختارها لتكون لغة الإسلام. يتميز معهد الواصل في أنه في قرية الواصل بولاية بدية بمنطقة الشرقية، حيث أن هذه المنطقة تميزت بتضاريسها الجغرافية، حيث نجد الجبال وأيضا نجد الصحراء والبحر، فبالتالي عندما يأتي متعلم اللغة العربية للناطقين بغيرها إلى هذه المناطق، فإنه يأتي إلى منطقة ذات أصالة عريقة، منطقة يتعرف بها على الهوية العمانية والهوية الخليجية بشكل عام. يعد تعلم اللغات وتعليمها جسراً مهماً من جسور التواصل بين الشعوب منذ القدم. والحقيقة أن كل وسائل التكنولوجيا الحديثة التي سخرت طاقاتها لتعليم اللغات لا تغني مطلقاً عن اللقاء المباشر بين الأستاذ والتلميذ، لا سيما في المجتمع الذي يتحدث أبناؤه اللغة المراد تعلمها، لأن اكتساب اللغات وتعلمها ليس مجرد قواعد ومفردات، وإنما هو ممارسة حياتية يومية تتعزز مهاراتها بالاحتكاك المباشر بأفراد المجتمع. واللغة العربية من أهم اللغات العالمية، إذ إنها إحدى 6 لغات رسمية في الأمم المتحدة، يتحدثها قرابة 2.5 مليار نسمة، يواجهون قضايا اجتماعية وسياسية واقتصادية معقدة لا يمكن فهم أبعادها وسبر أغوارها إلا بإتقان اللغة العربية، فضلاً عن أن هذه المجتمعات تطرح فرصاً اقتصادية واستثمارية هائلة تجعل من تعلم اللغة العربية مطلباً عالمياً ملحاً يسعى الكثيرون وراءه. فبرنامجنا التعليمي في معهد الواصل يقوم على هذين الركنين. الركن الأول هو إشراك الطالب في العملية التعليمية في الفصل، بمعنى أنه يكون مشاركاً للأستاذ في صنع الدرس بالنقاش والحوار وأداء الدرس أحياناً. والركن الثاني وهو الزيارات السياحية الثقافية التي يتعرض فيها الطالب لممارسة اللغة على نطاق واسع، بمعنى أنه
حين يذهب إلى هذه المناطق الثقافية السياحية يستمع إلى مرشدين سياحيين متمكنين يحدثونه عن تاريخ عمان وثقافتها، وهو أيضا يكون مستعدا مسبقا بمجموعة من التساؤلات حول هذه المناطق السياحية، فيشارك أيضا في صنع هذا المشهد. ولدينا أيضا طريقة أخرى نراها مكملة لهذه العملية، وهو ما نسميه بالشريك اللغوي. والشريك اللغوي هو طالب يكون عادة في عمر المتعلم أو الطالب الذي يدرس في المعهد، طالب عماني يدرس في الجامعة أو في الكلية، يكون مثقفاً ويجيد اللغة العربية ومنفتح على ثقافة العالم، فنجعل له وقتاً محدداً يلتقي فيه بطلاب المعهد. وعادة خطتنا بأن نجعل لكل طالب شريكاً لغوياً مستقلاً به يلتقي به في الأسبوع مرتين أو ثلاث على نحو حر، يتناقشان في أمور اللغة وفي أمور الثقافة العامة، ويتبادلان الثقافة وإلى غير ذلك من الأفكار. وهذه السبل نعتقد بأنها تساعد في تمكين الطلاب الأجانب أو غير العرب من إتقان اللغة العربية.